السلام عليكم. هذه التحية لكل عشاق الطيور اللي تيهتموا بالطيور والمربين ديال الطيور والناس ديال القريعه، الله يعمرها. بارك الله فيك. لا يخطيك استاذ. سميات بلاد، لان خاص السميات. بارك الله فيك. كلهم يقول لك شوف هي هذا. شنو هذا الطفل هذا اللي قلت لي الاخر اللي فيه البيج؟ مشى عند الدري. هذاك face blanc، هذا face blanc. نقول عبد الرحمن، قول لي شنو هو. هذا الطفل، لا لا. ايزابيل، هذا lutino، هذا عين حمراء. ولكن دابا هذا يطير هكذا، ديروا ال vlog على الطابله وديروا ال vlog على الدراري وتحركوا، خلينا نبيعوا. شدنا. شدينا بيلي.